مال خونا، مالك كتخمم اصاحبي؟ وما عرفتش. مالك شنو وقع؟ بغينا نجيبو العقاد. اييه. قال لك اسيدي زاد العقاد، زاد 10 ريال. كيزيد غير العقاد؟ يزيدو غير العقاد، يعني matière هما اللي تيتزادو. خدمة واه. mais les salaires، الخلاص كدا، لا، دائما les matières تيتزاد. المشكل هذا. عرفتي علاش؟ لان التجار الصح تيتفقوا بيناتهم. المشكل هذا مناش اخا عز؟ التجار الصح كيتفقوا بيناتهم، حنا التجار كنتفقوا على بعضياتنا. هذا هو المشكل، هذه هي المنافسة. دابا كيسموها هي منافسه ولكن هي المفاسده. هي. كيما حسبتيها ماشي خياطة صناعية يتفقوا على كلمة وحده، الصناعة تزيد لقدام. انا غنعطيه الراي ديالي كصنايعي. الراي ديالي كصنايعي، وهما الصنايعيه خدامين عشوائيين، ما عارفينش راسهم. كيفكر خصو يصور واحد 100 ولا 150 درهم ولا 200 في النهار، 200 درهم في النهار بارك عليه. راه ما كافياش السي محمد 200 درهم في النهار انت اللي كتفكر باش تصور فيه. راه خصك تكون صناعي بنعمه الكلمة، ماشي غير كتحبس. دابا هذا هو المشكل الاخر، صناعي كيدخلها بالسميات الصناعي، الثمن باش ما كان كيخدمها ناقصه، ما عندوش مشكل. الصناعي حاليا كيشوف راسو كيصور 100 درهم، 150 درهم، 200 درهم، كيجيب له والله راه فرع طاح. ولكن راه 200 درهم دابا حاليا اللي جيتي تقارنيها مع 2014، 2016، راه ماشي دابا، ماشي. مشات. المهم حنا دابا نطلبوا من الله السلامة والعافية للجميع، وكل واحد الله يعاونه، وكل واحد يضبط اموره. هذا شوفوا مزيان. انت قفطان. النتيجة ديالو غادي نفصلوه. زوين. نخيطوه وان شاء الله تشوفوا معنا. باللوان. ان شاء الله ما يكون غير الخير، واخا هكاك رغم المعاناة الانسان كيبغي يخرج شي حاجة من المعاناة. ونطلبوا من الله الجميع. الانسان يسعى رغم المعاناة، الانسان يسعى ما ييأسش، لان مادام الله كاين كاين الخير. دابا هو المشكل الثاني، وهو خص بحال دابا المعلميه اللي تشد البياسه تشدها بثمن، فهمتي؟ تشدها بثمن ودير خدمة زوينة، ماشي تشدها بثمن ودير خدمة فريه. كيشدها هو بثمن زايد وكيولي يعطيها الصنايعي بثمن ناقص، وكيجيب فيها خدمة فريه من الفوق، كتجي خدمة ناقصه، ما كيجيش داكشي كما هو. هذا موضوع واحد اخر. ما يمكنلكش تقارن خياطة زوينة، شرف المهنة، واش عندك شرف المهنة ولا ما عندكش شرف؟ ما عندكش شرف. هادشي علاش الانسان يمشي على واحد الهدف، والكمال على الله، وكل واحد الله يعاون، الله يسخر الجميع. ومرحبا اللي بغى شي حاجة ولا شي commande، شي série، شي لعيبة، مرحبا، الخدمة متقونه وداكشي يا سلام، وما كاينش تخرشيش. تاع الله يدير الخير. وهذا هو الشكل النهائي ديال القفطان ديالنا. هكا ملي كيتخدم وكيتسالى كيجيب هاد الديكور هذا. اللي بغى شي حاجة مرحبا يتواصل معنا.